القانون الثامن: التصالح أو التسامح. انفصام في شعوري اتجاه أمي، هل أحبها أم أكرهها؟ عندما أشعر أنني لا أطيق وجودها، نوبة الذنب تجتاحني وكأني لا أقدر ما فعلت لي. لا أعرف اليوم كيف أتعامل معها. ما زلت أحلم بكوابيس حيث فيها أتصادم معها أو أهرب منها، وكأن صراخها وإهانتها لي في الطفولة تتكرر. رغم أني لا أتمنى لها الأذى، لكنني أعرف يقينا أنني لا أحمل مشاعر حب واضحة اتجاهها. هل يا ترى أنا أبالغ بالحساسية؟ وفي بعض الأحيان أشعر بحنين لأم لا أدري إن كان لها. الطبيعة البشرية والتعبير التلقائي. نحن كائنات شعورية بطبيعتنا البشرية، والتعبير عن الشعور بشكل تلقائي هو الأصل في الطفولة، ولكن في ظل تنشئة غير سوية مصحوبة بإساءات من الأبوين ورباعية عقائدية أسرية اجتماعية وتعليمية تبث فينا الخوف والذنب والعقاب إن لم نتوافق مع متطلباتها، نبدأ بالانسلاخ عن ذواتنا وننفصل عن شعورنا الأصيل، ونصبح كالدمى التي تحركها قوى لا واعية، مسجونين في أنفسنا نبحث عن الاستحقاق والقيمة في مصادر خارجية كالمال أو الجمال أو السلطة أو الشهرة أو العلم أو الثقافة أو الأصل أو الزواج أو التعدد للرجل أو الإنجاب أو مميزات أطفالنا أو شريك مميز أو اللطف أو القوة الزائفة أو المسؤولية المفرطة. عندما يغضب الطفل يعبر ولا يكترث برأي الآخر عنه، عندما لا يعجبه شيء يرفض ويعاند إلى أن تجد منطقا يقنعه، لا يحاول إرضاء أحد على حساب نفسه ولا يتوافق مع الجموع بل يكون نفسه، لكن هذا في ظل تنشئة سوية تشجع على التعبير عن ذاته وخالية من البرمجة والمثالية. كبت الانفعالات الشعورية: أي شخص تتعامل معه ويتصرف بسلوك واحد فقط لا يعجبك وتمرره وتصمت بلا أن تواجه، ستجد نفسك بشكل تلقائي تشعر بحساسية مفرطة حين يكون موجوداً، أو تكون متوتراً أو غير مرتاح، أو تغضب من حيث لا تدري على أمر تافه. هذا ما يسمى بكبت الانفعالات الشعورية، لأنك لم تواجه، أي أنك لم تعبر بشكل تلقائي عن شعورك. أنا هنا أتكلم عن موقف واحد فقط، فما بالك بالأبوين اللذين نشأت وترعرعت ومررت بكثير من الإساءات معهما وأنت طفل، لم تواجه ولم توضح حدودك بسبب مفهوم القدسية. في عقولنا اللاواعية لا فرق بين الأم والشخص الغريب الذي أساء إليك بموقف واحد، فالعقل اللاواعي لا منطقي ويقيس فقط على المواقف ويخلق المشاعر بناء عليها. أما المنطق القائل أن هذه أمي فهو لا يتعدى تأثير 5% على الشعور. فبالنسبة إلى العقل اللاواعي، هذه الإنسانة التي تسميها بالمنطق أمك هي شخص رغم أنه أحسن إليك في مواقف، لكنك تحمل كبتًا على المواقف التي صمتّ ولم تتحدث ولم تعبر عنها وكل صور التمادي الذي تعرضت لها، فيبني شعورًا متصلًا بهذا الكبت. هرمية كبت الشعور: كلما ازداد الكبت على شخص ما ازدادت حدة هذه المشاعر وكميتها. عدم الإريحية والانفعال والتوتر والحساسية المفرطة 50%. نوبات الغضب أو الهستيريا والنفور الكلي من 75% إلى 50%. الكراهية والحقد من 85% إلى 75%. الشعور الانتقامي الذي يؤدي في كثير من الجرائم إلى القتل أو مخيلة فيها تعذب الشخص وتقتله ببطء من 100% إلى 85%. هذه النسب فقط تقريبية، وقد تختلط مجموعة من هذه المشاعر مع بعضها بعضا حسب الحالة. خطورة كبت الانفعالات الشعورية:
الكبت هو أبو الأمراض النفسية والجسدية، ويكاد يكون شريكًا خفيًا في أغلب ما يعاني منه البشر. إذا كنت تعاني أحد الأمراض التالية، تساءل عن وجود الكبت في قصتك، وهذه ليست سوى القليل من قائمة لا يسعني ذكرها: الجهاز العصبي والهضمي، القولون العصبي، الصداع بأنواعه خصوصًا النصفي، التهاب المعدة والتقرح، التصلب اللويحي، الجلد والمناعة، الصدفية والثعلبة، المفاصل، أنواع الالتهابات، الروماتيزم، السرطان غير المبرر حدوثه، السمنة الناتجة عن الأكل العاطفي، العظام والعضلات، آلام الظهر والآلام العظمية العصبية، جلطات القلب والدماغ. إسقاط الكبت في مواقف أخرى على أشخاص ليس لهم ذنب، أو إنقاذك من التحول إلى شخص غاضب منفعل يتجنبه الجميع. الكبت هو حجر الأساس الذي تقف عليه العقد النفسية، فكبت هذه الفتاة على صراخ أمها كون لها عقدة بالخضوع، ولن تحل العقدة ما لم تفرغ الكبت، فالعقدة بلا جسر يحملها ستسقط بسرعة لأنها تقف على أرضية هشة. الكبت هو مصدر الكثير من المخاوف، وهو وثيق الاتصال بالتعلقات العاطفية، وهو محفز لكي يتوجه الإنسان للإدمان ليهرب من نفسه. أوليس هذا كله سببًا كافيًا للتصدي له؟ عقدة الذنب وتسخيف الشعور. ما تشعر به الفتاة في القصة هو صراع العقل المنطقي والعقل اللاواعي، فالمنطق يقول: هي أمك، وكيف لك أن تشعري بهكذا مشاعر اتجاهها؟ يا لك من إنسانة سيئة جاحدة. وهنا تتفعل عقدة الذنب، ولكن اللاواعي يبث مشاعر الكبت بلا اكتراث بما يمليه عليه المنطق، ولهذا تعيش الفتاة في صراع داخلي مجهول المصدر والهوية. الكوابيس هي وليدة المخاوف والمكبوتات والعقد الدفينة في اللاواعي. واضح أن الكبت وصل في حالتها قرابة 75% وربما أكثر، لكنها تحاول التهرب من الاعتراف بأي شعور سلبي مثل الكراهية، لأنه سيجعلها تشعر بذنب أكبر. إحساسها بأنها تبالغ هي صورة من تسخيف الشعور الذاتي، وهي آلية تتكون لدى أي طفل يستهزأ بمشاعره ولا ينصت لما يقول. التعامل معها يكون بالصدق مع الشعور، ويفضل إعادة تشكيل حدودك معها إلى أن تدخل في رحلة التشافي وتفهم نفسك. لا تتماشى مع الذنب وتقم بسلوكيات تعويضية معاكسة لشعورك، فهذا سيزيد الأمر سوءًا والكبت سيتصاعد. الحنين المزيف. الحنين والشوق للأم في قصة يكاد الكبت يتجاوز 75% هو بالأحرى شوق لصورة أم كانت تتمنى هذه الفتاة أن تكون موجودة في الواقع، وليس لأمها بالتحديد. فلا شوق ممكن لشخص تحمل من الكبت له كل هذا. أبي لم يكن موجودا منذ طفولتي، إذ بعد انفصاله عن أمي قطع حتى السؤال عني، وحين كبرت أصبحت أتمنى تكوين علاقة معه، لكن حين أحضنه لا أشعر بشيء، وحين أحتاج إليه في أمر ما لا أجده مكترثا بدعمي ولا بالتواصل معي، مهما حاولت إقناعه بأهمية التواصل وبناء رابطة. الرابطة الوهمية والأمان السرابية. أن تحاول توطيد رابطة لم تكن يوما موجودة. أنت كالذي يرى سرابا ويحاول الوصول إليه. الأبوة هي رابطة تبنى على مواقف تراكمية بثبات واستمرارية لسنوات. ليس كل والد بيولوجي أبا حقيقيا، فلا تختلط عليك المفاهيم. هذا الشاب يتمنى أن يكون لديه أب ويسقط أمنياته على هذا الوالد البيولوجي الذي تخلى عنه منذ الطفولة،
ولم يكترث حتى بالسؤال والرؤية الأسبوعية ومشاركته بأنشطة وحوارات تطويرية. البعض يعتقد أن الطلاق هو سبب ما تعرض له هذا الشاب، لكن في الواقع معدن البشر يظهر حين الطلاق. فإذا تخلى عنك أحد الأبوين شعوريًا ولم يكترث ببناء رابطة معك، فهو لم يكن يومًا يصلح ليكون بمنزلة الأم أو الأب. البعض يضطر إلى البعد المكاني بحكم من المحكمة، لكن لا شيء من المفترض أن يبعدك شعوريًا، وللقاعدة حالات خاصة تشذ حسب الحالة. من الطبيعي ألا يشعر بشيء حين القرب الحميمي منه، لأن المشاعر وليدة المواقف وليست وليدة المنطق الذي يسمى هذا الشخص أبًا. لماذا تحاول توطيد رابطة مع إنسان اختار ألا يكترث بك في وقت كنت بأمس الحاجة إلى وجوده وتوجيهه؟ وماذا تتوقع من هذه المحاولة سوى الخذلان؟ فالبشر لا يتغيرون سوى القليل منهم بعد صدمة نفسية أو أزمة في حياته. لو كان الأب هنا يحاول تصحيح العلاقة سأتفهم كونه هو من دمرها، لكن أن يناضل هذا الشاب لإصلاح علاقة مع مثل هذا الأب فستكون وصفة للإحباط. في أي علاقة في حياتك لا تبذل مجهودا من طرف واحد للإصلاح، يجب أن يكون المجهود متبادلا لبناء الرابطة، إلا في حالات خاصة حين تكون أنت المؤذي في القصة. عندما واجهت أمي بالإساءات النفسية والجسدية التي فعلتها منذ طفولتي للمراهقة بأسلوب لطيف محترم وتعبير سوي، كان أول رد منها: فعلا أنت فتاة حقودة وقلبك أسود وجاحدة، لا تذكرين سوى ما أخطأت به، ونسيت أنني كنت أسعى لترتدي أفضل اللباس وتأكلي مما لذ وطاب. حين وضحت لها أنني أقدر كل ما فعلته من إيجابي، لكن السلبي يجب الحوار فيه للتصالح مع نفسي ولصفاء قلبي اتجاهها، وهذا هو العلاج. نظرت إلي باستحقار وقالت: لست أنت أيتها الطفلة من يعلمني الصواب والخطأ، اخرسي ولا تتحدثي معي بهذه التفاهات مرة أخرى. المواجهة هي الحقيقة، المواجهة تكشف حقيقة البشر. الكل سيستلطفك ويحبك حين تكون الأمور هادئة ومستقرة، لكن ما إن تعبر عن نفسك وتصنع حدودك حينها ستسقط الأقنعة. فمن يراك قيمة سيحترم حدودك ويتقبلك بوجودها، ولن يناقشك في سبب وجودها إلا إذا كان يريد أن يفهمك أكثر فحسب. أما الإنسان الذي لا يراك قيمة فسيكشر عن أنيابه، ما إن تضع حدًا سيحاول التمادي على هذا الحد أو تسخيفه. في مثل هذه القصة قد تندم الفتاة على هذه المواجهة وتتمنى لو صمتت، لكن المواجهة محررة رغم شدة ألمها. هي لن تعيش في كذبة على ذاتها عن مدى حب أمها لها، بل ستعرف تحديد عمق العلاقة وتشكيل الحدود بما يتناسب مع طبيعة هذه العلاقة. عمق العلاقة أمر ضروري، أن تحدد عمق علاقتك بكل شخص تعرفه كائنا من كان، لكي تكون توقعاتك عنه واقعية وتعرف طبيعة العلاقة بينك وبينه. فإذا حددت قرب هذا الشخص بناء على مشاعرك الذاتية قد تصدم لاحقا، فأنت ترى ما تتمناه وليس ما هو واقع، وقد تلقبه بألقاب لا تليق به تجعلك تنفصل عن حقيقة الرابطة بينكما. فقبل أن تسمي فلانا صديق الروح أو الأخ الأفضل أو العم الذي يراني مختلفا أو توأم الروح، تمهل وحدد عمق العلاقة.
معايير لقياس عمق العلاقة. مدى احترام الآخر لحدودك. بعد أن تواجه وتضع حدًا، ردة فعل الشخص هنا جوهرية في تحديد قيمتك لديه. مواقف الحب التراكمية، من احتواء وقت المشكلة إلى الإنصات بفضول وتعاطف، إلى الدعم المادي أو المعنوي، إلى الوجود في وقت حاجتك إليه، إلى الثبات والاستمرارية في التواصل، إلى الإيمان بك وبقدراتك، إلى التمسك بالعلاقة. مدى تقبله لعيوبك ونواقصك. لا تشعر أمامه بضرورة محاولة شرح نفسك كثيرًا أو التبرير أو الإثبات. كمية الألم والكبت معه. في الروابط المتينة يتم محاولة شفاء الألم وتفريغ الكبت بالحوار بأسرع وقت لكي لا يتراكم ويهدم. بناء على هذه المعايير يجب أن تحدد نسبة مئوية تقريبية لعمق العلاقة. مثال: أمي لا تحترم حدودي، تملك مواقف تراكمية في الحب، لكن يصاحبها الكثير من المواقف المؤلمة، والكبت لدي وصل إلى 50%. لا تتقبلني كما أنا، بل تريدني نسخة مما ترى مناسبا لي. هنا قد لا يتجاوز عمق العلاقة بين الفتاة وأمها 30%. فإذا قررت الأم إساءة أو أذى لن تصدم الفتاة، إذ إنها تعرف مقدما أن هذه الأم لا تتجاوز 30% في القرب منها. تصنيف العلاقات حسب العمق: سطحية 30%، شبه عميقة 40% إلى 70%، عميقة 75% إلى 100%. بناء على هذا التصنيف قد تجد أخًا علاقتك معه تصنف سطحية، وصديقًا علاقتك معه تصنف عميقة. وهنا تعرف أن المقرب الحقيقي لك هو هذا الصديق، وهو من يستحق مجهودًا يفوق ما قد تعطيه للأخ. أصحاب التجوف العاطفي تصاحبهم عقدة التقدير، إذ يدخلون بتقدير مبالغ فيه لمكانة الشخص لديهم فقط لأنهم في حالة جوع للتقبل. فقد تكون بالنسبة إليه أخته التي حقيقة علاقتها معه سطحية، وهي مزدوجة تتحايل عليه دائما بكلمات الحب كالعلاقة العميقة فقط لأنها تناديه بحبيبي أخي. أو تأتي إحدى المراجعات تحلف بمدى حب صديقتها لها وبأنها مميزة عند هذه الصديقة فقط بسبب ما تقول لها ولا ترى مواقفها. عمق العلاقة قد يتغير مع الزمن ومع تغير سلوكيات الطرف الآخر، فقد تكون شريكتك في الشهر السابع من العلاقة بتصنيف الرابطة العميقة، لكن ما ننظر إليه هو آخر 6 إلى 8 شهور من العلاقة، ونلاحظ مدى احترامها للحدود وتقبلها لك ومواقفها التراكمية والألم والكبت المصاحب. وهنا قد تكون العلاقة في الفترة هذه شبه عميقة أو سطحية. اللوم المعاكس، تحايل عاطفي. الكلمات التي وجهتها الأم لابنتها المتعاطفة دلالة واضحة على أن هذه الأم لا تعرف ابنتها ولا تحبها بلا شروط وبصدق. فكيف وصلت إلى هذه النتائج يا ترى؟ هي ليست سوى تصورات مكنونة في لا وعيها، وغالبا هي انعكاس عمن هي كشخص. الشخصنة والكبرياء المزيف طاغ على ردودها، ولم تحاول لوهلة تفهم بعد ما تريده ابنتها التي لا تحاول سوى التقرب منها وتصفية قلبها من شوائب ومكبوتات كانت تعتقد أنها يجب أن تظل مدفونة في قعر قلبها. كنت العبء والثانية والفاشلة والقبيحة مقارنة بأختي، حتى إن أبي قالها بالفم المليان: لا أدري لماذا عاقبني الكون بك. وأمي كانت تردد: يا ليتني تعمدت إجهاضك. عشت منسية وحيدة،
لا يكترث أبي بوجودي ولا تعيرني أمي أي اهتمام. كم أتمنى أن يحباني. أخاف أن يموت وأندم لأنني لست قريبة منهما. أعرف أني يجب أن أتعاطف معهما، فبالتأكيد هما قاسيا في طفولتهما. حين أحاول النبش في الماضي أتألم بشدة وأتساءل: هل فعلا يجب أن أتحدث عن الماضي لأتصالح معه؟ أريد أن أسامح أمي وأبي على ما بدر منهما، لكن لا أعرف كيف. سمعت أنه يجب أن أسامحهما كي تتحسن علاقاتي العاطفية. التصالح مع الطفولة. ليعرف الإنسان نفسه ويفهم عقده ونواقصه واحتياجاته، لا بد وأن يطرق باب الطفولة ويعرف الخيوط اللاواعية التي كانت تنقش على عقله وترسم ملامح ما يسميه واقعا. الخطوة هذه ضرورة، ولا يمكن لأي إنسان باحث عن ذاته الاستغناء عنها. أن تتصالح يعني أن تواجه ما حدث كما حدث، بلا تزييف أو تضليل أو تجميل. نواجه الواقع وليس ما نأمل أن يكون الواقع. نواجه بلا كذب على أنفسنا وبلا هروب من الحقيقة. الخطوة الأولى في التصالح هي إعادة إحياء التجارب بالحديث عنها بشكل تفصيلي. فكل صدمة أو موقف مؤذٍ بدر من الأم أو الأب يجب أن يذكر باستشعار كامل لما حدث. كن متيقناً أنك حين تستشعر ما حدث ستتألم، وسيفرغ انفعال كان مكبوتاً منذ زمن. انفعال لو ظل مكبوتاً لظهر بصور بشعة في واقعك اليوم. لو لم أملك معالجاً نفسياً، هل أستطيع تطبيق هذه الخطوة مع صديق أو بالكتابة؟ الصديق سيكون ذو فائدة إن لم يحاول تحليل ما تقول، فتحليل هذه الظواهر قد يخطئ بها حتى بعض المختصين. الكتابة هي الحل الأخير لمن لا يجد طريقة أخرى. ستحتاج إلى مساحة وبعد جزئيا عن الشخص في أثناء فترة ممارسة هذه الخطوة، لكي تستطيع ترتيب أفكارك وتحديد مشاعرك اتجاهه. الخطوة الثانية هي تحديد عمق العلاقة الحقيقي معه، مدى احترامه لحدودك، مواقفه التراكمية، تقبله لك، كمية الألم والكبت في العلاقة. الخطوة الثالثة هي مواجهة الشخص بما حدث وإعادة تشكيل الحدود معه. هذه الخطوة التي يحاول الكثير من العلوم الزائفة التهرب منها لأنها الأصعب تطبيقاً. عندما تواجه بشعورك وكأنك تعود إلى الموقف الذي كان يجب أن تواجه فيه، ولكنك كنت صغيراً ولم يعلموك فن المواجهة فيه، تعود وتواجه بحقك وتضع حداً. أن تشارك أبويك بالإساءات التي بدرت منهما بشكل واع أو لا واع، لتعرف هل هما نادمان على ما حصل ويتمنيان الرجوع إلى تلك اللحظة لإصلاح ما حدث، أو يسخفان مشاعرك والاستهزاء منك لحديثك عن ماض انتهى بالنسبة إليهما، لكنه حفر بئرا من النار في قاعك لا يمكن إخمادها. المواجهة المتأخرة هي نمط حياة يجب أن تتخذه. لا تكن محرجا من أن تواجه في موقف انتهى، لأنه لن ينتهي من داخلك وسيظل يدور في سيناريوهات وخيالات متكررة في عقلك. سؤال وجواب في المواجهة مع المؤذي. أعرف أن أبي إنسان سيكوباثي ولا أملك رابطة معه. ما الفائدة من مواجهته يا ترى وهو لم ينصت لي يوما؟ ألن يجعلني هذا أتألم أكثر؟ أن تفرغ الكبت، وهذا سيرفع من قيمتك أمام نفسك، وأن تريه أنك تملك حدودا. أمي إنسانة لطيفة وأخاف على مشاعرها من الجرح إذا واجهتها. المواجهة مع شخص لم يؤذيك بشدة ستكون مواجهة لطيفة، حيث ستجلسين بهدوء معها وتخبرينها أن هذه خطوة أساسية لكي يتم التصافي الكامل بينكما، وستعبرين عما حدث بلا قسوة ولكن بمصداقية كاملة.
لأننا لا نريد المزيد من الكبت الشعوري، وفلترة للمشاعر هي صورة من صور الكبت. أبي تغير معي حين كبرت في السن وأصبح يحترم حدودي، وزادت مواقفه التراكمية الدالة على الحب، وأشعر بتقبل منه. فلماذا يا ترى سأذكره بما بدر منه وأشعره بالذنب؟ جميل هذا التغيير من طرف الأب، لكن الهدف الأساسي من المواجهة ليست إشعاره بالذنب بقدر التصالح مع الماضي فيما بينكما. فلا علاقة تبنى على كبت قديم وألم لم يتشافى حتى لو بذل الشخص الآخر كل المجهود. جلسة الصراحة معه هي ما ستقوم بالبناء الحقيقي، ولا يعرف بعد هذه الكلمات إلا صاحب التجربة. لا أعتقد أن طفولتي كانت تحمل إساءات، بل كانت جميلة جدا. فبالتأكيد هذا الكلام ليس موجها لي. هذا التعريف الحقيقي للكذب على الذات. نحن في مجتمع التشويه الذي نتعرض له قد يكون بعمد أو من دون عمد. الأساسيات في التنشئة معتلة إلى النخاع، ومهما كانت الطفولة جيدة فلا يمكن أن تخلو من الإساءات. حضرت دورة تدريبية عن تنظيف اللاوعي والطفولة، ولم أجد بها أي شيء عن المواجهة، لأن المواجهة صعبة ومؤلمة، والكثير من الدورات تجارية لا تريد أن تذكر شيئا يصعب تطبيقه فلا يباع. هذا إن كان معد الدورة واعيا بضرورتها، ولن يكون هذا الوعي إلا من يتابع حالات تراكمية لسنوات لكي يصل إلى هذه النتيجة. بعد مواجهتي لأمي حرمتني من مصروفي ومنعتني من الخروج من المنزل، وأما أبي فبدوره صفعني وأهانني بالكلام ورفض خطبتي على رجل أحببته. بعد تحديد عمق العلاقة مع الآخر يجب أن يستعان بمختص لتحديد كون المواجهة مع الأبوين في صالحك في وقت كهذا، أو أنك في حالة اعتمادية عليهما. وهذه المواجهة قد تكون سجنا خارجيا لك ولو حررتك داخليا. إذا كان الأبوان متعاطفين فالمواجهة صالحة في أي وقت، ولكن إذا كانا نرجسيين فيفضل أن تتم المواجهة حين تكونين مستقلة بذاتك ولا يكون لهما سلطة واقعية عليك. أشعر برعب شديد بمجرد التفكير بالأمر، ولا أحس أنني قادرة على مواجهة الرجل الذي كان يصرخ في وجهي على كل صغيرة وكبيرة، الرجل الذي كان رمزا للرهاب في بيتنا. خطوة المواجهة هي الأخيرة، وتكون بعد أن تعمل على صناعة نفسك وتقوية شخصيتك وخلق نمط حياة يمثلك، والتمرن على المواجهة وكسر عقدة الخضوع في حياتك اليومية مع الأشخاص الآخرين. أي إنسان يبحث عن قوة الشخصية وتشافي واقعي يجب أن يتدرب على المواجهات، ويتدرج من المواجهة اللطيفة إلى الصارمة إلى الوقحة مع المتمادين. وجدت أن المواجهة ووضع الحدود مع العلاقات السطحية أسهل بكثير من الأبوين. فلماذا يا ترى؟ كلما زادت المواقف التراكمية بعقدة الخضوع مع شخص ما، زادت صلابة العقدة مع هذا الشخص. لا أنسى أحد المراجعين بعد سفره للدراسة وتدربه على شتى صور المواجهات وجد نفسه بعد سنتين في لقاء مع عمه المتمادي يتحدث بلطف وخوف ورعشة جسدية لدقيقة، ثم عاد إلى شخصيته الجديدة، وكان يشعر بأسى وحزن في يومها لاعتقاده أنه لم يتغير وأن تغييره كان مجرد كذبة. لكنه حين أدرك مفهوم تراكمية اللاواعي في عقدة ما، عرف أنه يجب ألا يعيش في البيئة نفسها التي خلقت له العقد، وأن آخر من سيتصادم معه هو أكثر من تمادى عليه. هل تقصد أنني يجب أن أصمت حين يتمادى علي أبي إلى أن تقوى شخصيتي في الخارج؟
يجب ألا ترضى بأي تماد، والحدود يجب أن تكون موجودة، لكن المواجهة بالماضي هي ما يجب تأخيره قدر المستطاع. المواجهات الحالية في حالة التمادي يجب ألا تلوم نفسك إن كان ردك ضعيفًا أو ليس كما تشعر به، فعقدة الخضوع مع هذا الأب هي أشد صلابة عن البقية. أشعر أنني نسيت الماضي، وهناك الكثير من الناس مروا بطفولة أسوأ مما مررت به. وفي نقاشي مع أختي نصحتني بألا أكون ضحية وألا أركز على الماضي. لا أحد ينسى الماضي، لكن الأغلب يتناساه لعدم الوعي بتأثيره في الحاضر، والألم نسبي فلا يهم ما مر به غيرك. فقد يتأثر البعض تأثرا يقل عنك حتى لو زادت الإساءات، وهذا يختلف باختلاف أنماط الشخصيات. الحقيقة أن أغلبنا ضحية تنشئة غير سوية، وهذا واقع، لكن لا نقبل أن نعيش كضحايا ونزيل مسؤولياتنا الذاتية عن الحل. الضحية يعيد الحديث عن الماضي ليحصل على التعاطف والشفقة، لكن الواعي يعيد الماضي لكي يتشافى من صدماته، وهذا لا يصنف ضحية أبداً. عرف في عائلتي أننا لا نتحدث بعد أي موقف أو خلاف، فقط نهشمه وكأنه لم يحصل، وهذا جعلني أستنكر تضخيمك لأهمية المواجهة مع المؤذي. هذه علامة أساسية على التفكك الأسري، فالحوار غير المريح هو الأساس في بناء أي رابطة بين شخصين. إذا لم يدرب الأبوان أبناءهما على الحوار وتوضيح مشاعرهم بعد كل موقف والوصول إلى تصالح معه، فهذه إحدى أسوأ صور الإساءات إلى الأبناء. ألا يكفي التفهم أن أبي وأمي فعلا أفضل ما لديهما لحمايتي، ولو نتج عن هذا عقد فهذا لأنهما غير واعيين. السؤال الحقيقي قبل أن يكون التفهم موجودًا: هل فعلا أفضل ما لديهما بالفعل؟ ففي كثير من الأحيان يحاول الإنسان إقناع نفسه بهذه الفكرة ليتجنب الحقيقة المرة، لكن إن كان فعلا الأفضل بالفعل، هذا لا يعني أن المواجهة على الإساءات غير المتعمدة ليست خطوة ضرورية، فنحن نواجه لأنفسنا ولكي نتشافى، ولا نواجه لأجل الآخر. فلسفة التسامح: بعد المواجهة ستعرف ما إذا كنت قادرًا على مسامحة الأبوين اعتمادًا على رد فعلهما. إذا تم تسخيف مشاعرك أو السخرية من مواجهتك أو إشعارك باللوم أو التهديد أو الابتزاز العاطفي، فهذا سيجعلك مجبرًا بشكل لا واع على عدم القدرة على السماح. إذا تم احتواء مشاعرك وتقبلها وتشجيعك على مشاركة المزيد والاعتذار بصدق على ما بدر بكل ندم، فهذا سيؤهل أرضية صلبة للسماح. هل تعتقد أن السماح ليس خيارًا شخصيًا؟ أن تسامح نفسك وتتصالح معها على ما مررت به من خلال المرور بخطوات التصالح، هذا أمر بيدك، لكن أن تسامح الآخر فهذا يعتمد على ردة فعله معك، لأن العقل اللاواعي يقيس على الموقف ليصنع الشعور. فإذا كان الموقف من قبلهم إساءة لك على تعبيرك، فلن تكون قادرًا على السماح. ألا يكفي أن أتعاطف معهم على ما مروا به في طفولتهم، فهم أيضًا تعرضوا لإساءات كثيرة وهم غير واعين بأسس التنشئة، وهذا منطقيًا سيصل به إلى السماح. تذكر أنك لست طبيبهم النفسي، وتعاطفك لا يعني شيئًا بالنسبة إلى عقلك، لأن العقل هنا لا يقيس على المنطق، وأنت وصلت إلى نتيجة التعاطف بالمنطق، لكن المواقف التي تعرضت لها كانت مؤذية لك، وهي ما صنع الشعور بالكبت أو الحقد أو الكراهية أو النفور اتجاههم. المسامحة المبنية على المنطق لا تجدي نفعًا في العلاج، وتذكر: من دون اعتذار صادق منهم مصحوب بمواقف تؤكد أسفهم،
سيكون السماح أمرًا مستحيلًا أو كذبًا على الذات. تذكر أن هناك آباء لا يملكون وعيًا، ضربوا كأطفال وحاولوا جاهدين أن يحموا أبناءهم من الضرب لأن قلوبهم لا تحمل قسوة، وهناك آخرون ضربوا كأطفال فضربوا أطفالهم. لا يمكن التبرير للقسوة دائمًا على أنها نتاج أن الشخص غير واعٍ، فبعض الآباء هم قساة قلوب ولا يحملون الخير في دواخلهم، سواء كانوا واعين أو غير واعين بمفاهيم التنشئة. التبرير لا يستحق إلا من بدأ برحلة الوعي وحاول التكفير عما فعله اتجاه أبنائه بكل قدراته. فلو عرف مدى عمق التشوه الذي فعله بهذا الطفل البريء لبكى دما، ولو عرف أن القوانين في التمادي الأسري قد تصل إلى السجن في بعض البلدان التي تعرف خطورة هذا السلوك لأدرك حجم الخطيئة التي فعلها. عندما كنت أنظر إلى الأطفال وبراءتهم حتى قبل أن أكون مختصًا، كنت أستنكر قسوة بعض الآباء وكمية اللا رحمة في أغوار نفوسهم، ولن أكون يومًا قادرًا على التبرير لشيء كهذا. التعاطف مع الأبوين على ما مر به ليس دورك، ولا تؤديه إلا للمستحق المعتذر الصادق منهما. قالت لي مدربتي الحياتية وأستاذتي بعلم الطاقة إني يجب أن أسامح الأبوين دون مواجهة لكي أتحرر. كثير ممن هم في مجال التنمية البشرية والطاقة يحفظون مفاهيم ويعيدون إنتاجها من دون قياس واقعي. شخصياً أرى أن نسبة كبيرة ممن يطبقون هذه العلوم زائفون. هذا لا يعني أنه لا فائدة ترجى من هذه العلوم، لكن الممارس نفسه يجب أن يكون واقعياً وصاحب وعي وليس ملقناً. الملقنون منهم يتلاعبون بعقول الناس من خلال الإيجابية الزائفة والسلام الداخلي الوهمي والقيام بسلوكيات غير واقعية لا تتعامل مع المشكلة الموجودة بشكل مباشر، وهذا يكون كالمخدر اللحظي للمشكلة ويجعل الناس يشعرون بشعور جيد بعد القيام به. لكن ما فائدة هذا الشعور المؤقت حين يعود الشخص إلى المنزل ويرى الأب مؤذيا يسخر منه ويسيء إليه؟ هو صامت لا يعرف المواجهة أو وضع الحدود، ويبرر لنفسه: هذا أبي، يجب أن أتقبله كما هو حتى لو أساء إلي، بينما بداخله بركان هائج من الغضب. هل سأقطع علاقتي بأمي مثلا إن لم تحتويني حين المواجهة؟ الهدف هنا ليس قطع العلاقة، بل إعادة تشكيل الحدود والبدء في التحذير الشفوي معها إذا تمادت، ثم السلوكي بالانسحاب المؤقت لفترة من العلاقة لكي تخاف هذه الأم وتعرف أنك جاد بحدودك. وقد يصل بك الأمر إلى قطع العلاقة إذا كانت تتمادى ولا تريد التوقف أبداً. علمياً أي شخص يظل يتمادى عليك ويسيء إليك ينصح بإعادة تشكيل الحدود وتسطيح العلاقة معه وربما قطعها حسب مستوى الإيذاء وطبيعته. هل هذا الأسلوب في التسامح ينطبق على الجميع أو الأبوين فقط؟ الجميع. فلك أن تسامح أخاك أو صديقك أو حبيبك، يجب أن تمر بالخطوات نفسها. القانون: أن تتصالح مع ماضيك مع الأبوين هو ضرورة حتمية لتنفذ بجلدك من الكبت أي أبو الأمراض. التصالح يختلف عن التجاوز، ففيه يجب أن تعيد إحياء التجربة وتعبر عن مشاعرك بشكل تفصيلي، ومن ثم تفهم الواقع والحقيقة وليس ما تتمنى أن تكون الحقيقة. بعد ذلك تواجه الأبوين أو أي شخص آخر. عمق العلاقة هو المعيار الذي تحدد من خلاله حقيقة الآخر. التسامح مع ذاتك أساس في التشافي من الماضي، لكن التسامح مع الآخر يعود إلى نسبة كبيرة إلى ردات فعله معك.